سلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. بنتكلم اليوم لكل محبي اللغة الإنجليزية أو تعلم اللغة الإنجليزية. كيف ممكن نستفيد من بنك المواقع في تعلم اللغة الإنجليزية في تواجد الإنترنت أو في انقطاع الإنترنت. بنجي ندخل إلى بنك المواقع URL bank.ebi30.com، هذا لكل من لم يحمله كتطبيق. طبعا ذكرنا في أحد الدروس كيفية تحويله إلى تطبيق في كل أنظمة التشغيل، وصورة سهلة وبسيطة، بحيث إنك بيظهر معك رابط. أول ما تدخل الرابط بيظهر معك أيقونة بالأسفل تحويله، تثبيت تطبيق بنك المواقع، وتثبته بشكل سريع آه، وبسيط. طيب الآن دخلنا بنك المواقع، نحب نتعلم لغة إنجليزية سواء كان الإنترنت موجود أو غير موجود. طبعا في مواقع مثبتة جاهزة. طبعا ذكرنا في أحد الدروس أيضا كيف تحول أي موقع إلى تطبيق ويشتغل معك بدون إنترنت وعبر محرك البحث. طبعا ذكرنا هذا في الدروس السابقة أيضا. إذا كنت مستعجل وحاب تتعلم لغة إنجليزية بصورة سريعة وخفيفة ولطيفة، أيضا بالتطبيقات المثبتة، بتنقر على الأيقونة الخاصة الأيقونة العلوية الأساسية في معنا بيست سيرفيس 2022، بتنقر عليها بتلاقي معنا أحد المواقع. طبعا المواقع كل ما كثرت معنا المواقع المثبتة بتكون في عبارة عن تسلسل هرمي لكل الموجود. مثلا يكون في قسم معانا تعلم لغة، تعلم، بعدين تعلم اللغة الإنجليزية. حاليا بنمشي خطوة خطوة، وبنلاقي المواقع الخفيفة واللطيفة موجودة معانا في القوائم الرئيسية. بنشوف في معانا سيرفر مزامنة، معانا مزامنة الحافظة. طبعا بنذكر هذه بشكل خطوات كل الخدمات الموجودة. وفي معانا أكبر موقع تعلم برمجة، وأيضا معنا أفضل موقع تعلم اللغة الإنجليزية، بننقر عليه. طبعا أي صفحة بتدخلها بتشتغل معك من دون إنترنت في الدخول القادم. مثلا الآن دخلنا بعض التصفحات، تصفحنا بعض الأشياء. طبعا بتلاقي إنه أي حاجة بتشتغل معك التكييش بشكل تدريجي. يعني مجرد إنك تفتح بيتصفح أي حاجة بتدخل معك بدون نت. طبعا الصور الخاصة بهذا الموقع تعتبر من أجمل الصور وأفضلها في متابعتها، بحيث إني بتكون صور خفيفة ودائما جميلة في شرح الملخص الخاص بالدرس. تلاقي من أفضل الملخصات بالصور الموجودة فيها. طبعا النت جدا ضعيف، ولكن بيتكيش معنا كل شيء بندخله من أول مرة. طبعا بندخل الذي نحتاج والذي نحب نتعلم منها، وندخل ونتصفحها، وأي شيء تكيش دخلنا بيكون موجود معنا في المرة القادمة. طبعا دخلنا أي حاجة بندخلها بيتكيش معنا بشكل اوتوماتيكي، مجرد نرجع للصفحة الأساسية. طبعا من أجل ندخل إلى أكبر قدر في تواجد إنترنت، معنا تعلم الإنجليزية بالألعاب، بننقر عليها ونتعلم بالألعاب. طبعا بتقدر في إذا كان تحب تدخل عبر المتصفح المحلي الداخلي الموجود في التطبيق بنك المواقع. في معنا زر، لو لاحظنا في زر القوائم، في زر بيشير إلى الخارج مع سهم إلى الخارج. هذا معناه إذا حابين نفتح عبر تبويب خارجي. وفي معانا زر التكبير الذي موجود، انه مجرد انك تنقر عليه بيعمل لنا عملية تكبير، بمعنى انه بيعرض لنا في نفس الواجهة، بس بشكل تكبير. لو جينا ننقر عليه بيكبر لنا الواجهة، بيخليها لنا بشكل فول، يعني فول سكرين. اذا حابين انها تكون فول سكرين، مجرد انك حابب تخرج فيها، انك تنقر على زر السهم الى الخارج. طبعا بتختار الطريقة التي تناسبك. مثلا الآن لو أغلقنا كل حاجة وندخل من جديد ونتعلم الإنجليزية بالألعاب، بيدخل معانا. بندخل أي شيء بندخله، أي لعبة بندخلها ونتعامل معها، تظل معانا تشتغل بدون إنترنت، وهذا أمر جميل جدا أيضا. They are talking. طبعا أنا مثلا هذه دخلنا اللعبة من أول، دخلناها واشتغلناها بإنترنت. أي وقت ثاني بتدخل إلى أي شيء دخلته بالسابق تلاقي موجود معك بدون إنترنت أيضا.
طبعا هذه الطريقة الأولى، وذكرنا في الطرق السابقة كيف بنحول كل شيء نحبه إلى إنه يشتغل معنا بدون إنترنت، وأيضا عبر محرك بحث محلي بيشتغل بدون إنترنت. ذكرناها في كل دروس بنك المواقع. طبعا في معنا مقالات وروايات والقصص بالإنجليزي، إذا حاب إنك يعني تدخلها أول مرة بإنترنت، ثاني مرة أيضا بدون إنترنت. طبعا الطريقة الحالية هي طريقة المتصفح نفسها، يعني ما فيش أي تدخل خارجي. بتلاقي إن إحنا نفتحها، مجرد إن إحنا نفتح الرابط الأساسي الموقع الأساسي، بس لأنه بيدعم التكييش المتصفح بنخليها بشكل أوتوماتيكي، ما بنعدل أي شيء فيها خدمات بروكسي أو أي شيء آخر. طبعا لما تشتغل بدون إنترنت بعض المواقع بتدعم هذا الشيء، ولكن بتنتظر بعض الثواني بحيث إنه يتأكد إنه ما فيش إنترنت ويظهر لك الصفحة المخزنة مثل هذا الموقع. يعني لو انقطع النت بننتظر ما يقارب 5 ثواني بيشتغل معنا أي صفحة تصفحناها بدون إنترنت. طبعا نجي نفترض أن انقطع الإنترنت بشكل تام، ونجي نشوف هل فعلا كل شيء معانا بالسابق كان بيشتغل الآن بدون إنترنت. بنتأكد ونشوف. دخلنا تعلم الإنجليزي بالألعاب، تعلمنا يعني أول لعبة كانت معانا واشتغلت معانا بدون إنترنت، والآن أيضا بدون إنترنت بتشتغل معانا. They الآن بتشتغل بدون إنترنت بشكل كامل يعني. are talking. تلاقي إنه بتشتغل معنا أغلب الأشياء بدون إنترنت، أي شيء يعني تم تصفحه وتكييشه بالسابق. أيضا دخلنا موقع أكبر، أفضل موقع تعلم اللغة الإنجليزية، وأيضا تلاقي إنه أي شيء دخلناه بالسابق موجود أيضا. طبعا لو النت تقريبا كان ضعيف قد يخذلنا، بس بنلاقي إنه التصفح موجود. طبعا الصور تقريبا احنا نقرنا عليها قبل ما تتكيش، بس لو جينا ننقر على أي حاجة، أي صور مكيشة بتلاقيها موجودة معنا، بتشتغل معنا. أي صورة تكيشت بالسابق بتلاقيها موجودة، وبنقدر نستفيد منها أيضا ونخزنها في نفس الوقت. طبعا نقدر نستفيد مثل ما ذكرنا من كل شيء تم تكييشه بالسابق. طبعا ان شاء الله كل شيء يكون جميل وخفيف ولطيف. نتعلم لغة انجليزية، نتعلم. طبعا بتذكروا اي موقع تحبوه انه يكون موجود ومثبت في القوائم الرئيسية في بنك المواقع، تذكروا لنا واحنا نثبت لكم المواقع هذه بحيث تكون سهلة عليكم بالوصول وايضا بالاستفادة بشكل سريع. طبعا ذكرنا في السابق كيف نستفيد من كل المواقع من تحويلها الى تطبيقات، وهذا الشيء جميل جدا والكل بيقدر يستفيد منه.